شلونكم حبيباتي؟ في ناس كثير هون ما بتعرفوا للمقدم موسى. أنا اليوم جاي تعرفكم مين هو المقدم موسى. مين هون السوري؟ ارفع ايده لشوف. ديا ديا. انت بس سورية هون لحالك؟ شو بتشتغلي عمو؟ تزوير العملة شيء؟ شو متخرجة؟ شو؟ صاحبتك شو بتشتغل؟ هاي صاحبتك؟ consultant. هاي نصابة عندنا. okay. الله وكيلكم بتعمل presentation ات على ChatGPT، تبعتهم لل client تقول لهم هذا تفكيري كله انا. باي مجال عمو consultant؟ Technology، IT، يعني تشتغلي مع الهنود. Okay. هذا كان حلمك بس انت صغيرة؟ بس بيدخل مصاري. ايه هذا كمان بيدخل مصاري، هذا بصير اشتغله انا لو هذه ال criteria. A few minutes later. شو بتشتغل عمو؟ للاسف دكتور اسنان؟ ده انت هاي كان حلمك؟ والله للاسف. كان حلمك اسنان العالم؟ هذا كان حلمك هيك تعمل كل يوم؟ Up and down، طلع وتنزل. شو بتشتغل endo؟ Endo؟ A few minutes later. مو حلوة؟ هي مشكلتك. شو هاي قلة الذوق العمى؟ من وين انتي؟ أردنية شي؟ ما شاء الله. إيه، تضربي.